الصحراء في ساحة السوق ثور قتيل، ومن فوقه سحب من ذباب. تطلعت لم أدر من أين كيف لماذا على غفلة بدأت بالنباح ألوف الكلاب. رأيت حشود البهائم تنقض فوق البهيمة، تنهشها تتناهش تنهشها وتمرق أشداقها في التراب. رأيت مخالب مثل الخناجر ألسنة كالثعابين يهطل منها اللعاب. رأيت وجوه الكلاب تبدل أشكالها، وحينا تصير وجوها لناس أشاهدهم كل يوم، وحينا تصير وجوه ذئاب. صرخت من الرعب: يا رب ماذا أرى؟ لم يجب، وصرخت، صحوت على صرختي، قلت: يا رب سترك. ثم نهضت، مشيت قليلا، تناولت كوبا من الماء، دخنت سيجارة، وجلست لأقرأ أحوالنا في الجريدة. حين قرأت العناوين جاء الجواب. تعودت ألا أعير اهتماما لأحلام ليلي، وما زلت، لكنني منذ ذاك الصباح تعودت ألا أكذب أحلام ليلي إذا جاء فيها كلاب على جيفة وسمعت النباح. في الإحصائيات أن في العالم العربي 70 مليون أمي، 70 مليون أمي. كم أحب الشتيمة، رنتها، طعمها في فمي، وقعها حين يخدش سمع العذارى، صداها إذا انتشرت في البيوت وراح بها الناس يستمتعون. وأحب الشتيمة ليس لأني سفيه كما قد تظنون أو تحسبون، فأنا ابن بيت وأهلي كرام، وكانوا إذا قلت حرفا بلا أدب يغضبون. وصغيرا تعلمت حسن السلوك على الراهبات، وتابعت حتى تخرجت من أحسن الجامعات، وصرت وجيها وأجلس بين الذوات، وألثغ بالراء أحسن من أهل باريس، أحفظ شكسبير غيبا، وأتقن فن الكلام، وأكتب شعرا، ويذكرني الناس حين أفاضلهم يذكرون. الشتيمة ليس لأني سفيه إذن، بل لأني جريح إلى آخر القلب، أنزف ليل نهار وأهذي كأني بلغت الجنون. وجنوني بلادي التي يعتليها ملوك رعاع، ملوك 70 مليون أعمى وعمياء لا يقرؤون ولا يكتبون، 70 مليون حر ولكنهم في السجون، ينفقون على فخذ عاهرة ما يعمر مليون جامعة، ويحرر حيفا ويافا ولا يخجلون. فبأي كلام أخاطبهم؟ هل بغير الشتيمة تفهم هذه التيوس التي ليس فيها من التيس غير القرون؟ كلما طالعتني
دعتني وجوه جلالتهم أتقيأ أصرغ من وجعي، أمكم أختكم عرضكم نسلكم أيها المجرمون. حين أشتبهم أستريح، تطيب جراحي قليلا، وأشعر أني حررت حيفا ويافا. أحس كأني تلوت صلاتي وزينتها بالسلام على خاتم المرسلين. إني أتهيأ للنوم، فلا تدعي أحدا يتسلل من عينيك إلى أحلامي ويرى شجني. وقفي عند الباب الفاصل بين الصمت وبين الرمق الباقي من روحي لأقول صلاتي. يا أيتها النفس لا يمكن أن أتلو أبياتا لا تشبهني، لا يمكن أن أتلو آيات لا تشبهني. نفسي ليست راضية، والله العارف بالأسرار سيفضحني. فأنا مفتون بالأرض ومفتون بغوايات الزمن، وأحس بأن حروفا من نار تتململ في صدري وتعذبني، والنوم يؤرقني. فدعيني لطقوسي وخذي كفني يا أيتها النفس المفتونة بالوطن، وأعيديني طفلا تتراقص في عينيه الأحلام، طفلا يركض في حقل الضوء ويزهر في ضحكته الليمون، وفي قبضته التبغ وتزهر في جبهته الآلام، طفلا يفرش قرآنا لينام ويسور أرض حديقته بذراعيه ويعانقها جسدا من لوز من ورد جوري وخزام، طفلا يصحو قبل الفجر وحين يتمتم بسم الله يداهمه قلق الإلهام، فيدون فوق لهاف الفجر قصائده الأولى، ويقوم إلى نزهته يرعى قطعان الغيم ويغرق في عبق الأنسام، طفلا ينمو كنبات الأرض ويعشق كل جراح الأرض، وحين يسافر يحفر قبلته في جسد الأرض ويرحل في نفق الأيام. مثل المطر الأبهى تتناسل صورته، مثل الآيات تشع قصيدته، وعباءته تتكور مثل رغيف تطعم كل جياع الأرض وتكسو كل عراة الأرض عباءته. فدعيني لطقوسي وخذي كفني، إني مفتون بالأرض ومفتون بغوايات الزمن، وأحس بأن حروفا من نار تتململ في صدري وتعذبني والنوم يؤرقني. يا أيتها النفس المفتونة بالوطن. لا يرهبني الفقهاء ولا يغويني الفقه، ودون وسيط قلبي يفهم سر الله وسحر الدين. وأرى في الأرض عذابا يغمر وجه الأرض، أرى أشداق وحوش وشياطين، وأراها تمشي بين الناس وتسرق خبز الناس وتشرب دمع الناس، أراها في القصر المحروس بدبابات الجلادين، وأراها في الخطب العصماء ومؤتمرات الكذابين، وأراها تقتل في بغداد وتذبح أطفال فلسطين. وأرى يا ملح الأرض ويا بسطاء الأرض ويا فقراء الأرض المنسيين،
من يقتلكم بالقبلة أو بالحرف المسموم كمن يقتلكم بالسكين. لا يرهبني الفقهاء ولا يغويني الفقه، وأؤمن أن الأرض لها آلهة ترعاها، وأراها تمشي بين الناس وتمسح دمع الناس وتزرع ليل الناس ندى ونجوما ورياحين، وأرى رايات تخفق بين ضلوع الناس، بنادق تحمي شرف الناس، وجوها مثل وجوه القديسين، وأراها ترقص في بغداد وتهزج فوق جراح جنين، وأراها تشهر سيف الله وتقطع أوردة التنين. لا يرهبني الفقهاء، ودون وسيط قلبي يفهم في التوحيد وفي التثليث وفي التنزيل وفي التأويل، وأراني حين تشف الروح أناجي الله وأقرأ في القرآن وفي الإنجيل، وأرى وجه الله وحب الله وعدل الله، أرى الإنسان نظيفا والكون صلاة وتراتيل، فأنام رضيا مثل الطفل وأحلم أن ملاكا يزرع حول الأرض ورودا بيضا ومواويل. لكني حين أقلب في التوراة أخاف إلها يأمر بالذبح الهمجي وبالتقتيل، ولأن الله رحيم رحمن وغفور وجميل، فأنا لا أقبل يا مولاي إلها يحرق كل الناس ويغرق كل الناس، إلها يختار قبيلته ويفاضل بين الناس، فأتقاكم أفضلكم، وأنا أتقى من شارون ومن هارون ومن قابيل ومن هابيل، أتقى من ياشوع ومن داود ومن راحيل. لا أقبل يا مولاي نبيا يزني بابنته، لا أقبل يا مولاي نبيا قال لزوجته قولي إنك أختي كي يأتيني منك المال، فاصرخ يا مولاي اصرخ، ولنكسر لغة أقنعة الأشياء. إن ضللنا أهل الأرض فكيف نضلل أرواح الشهداء؟ فليرجمني وليقطع رأسي من يحسبني زنديقا إن كان لديه علي دليل. إن حاصرتم حنجرتي فسأفتح ثقبا في خاصرة الريح وأظل أصيح، لن أترك ذرة رمل واحدة أو قطرة ماء واحدة، لا أقبل أن أتنازل عن حبة زيتون، فالأرض لها آلهة ترعاها، وأراها تمشي بين الناس وتمسح دمع الناس وتزرع ليل الناس ندى ونجوما ورياحين، وأرى رايات تخفق بين ضلوع الناس، بنادق تحمي شرف الناس، وجوها مثل وجوه القديسين، وأراها ترقص في بغداد وتهزج فوق جراح جنين، وأراها تشهر سيف الله وتقطع أوردة التنين. آمنت بكل شهيد أطهر من شمشون ولوط وكل ملوك الوثنيين، آمنت به وكتبت على قلبي من يستشهد باسم الأرض نبي يرث الأرض وما فيها، والجنة بيت الصديقين، ومن يستشهد باسم الدين. وأختم بهذه القصيدة لسيدي ومولاي